السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد و12 سؤال ثقافي ومعلومة جديدة اليوم. امبارحة فاز محمد وراح نبلش المسابقة مع محمد. بنبلش الفيديو بالصلاة على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لا تبخلوا علينا باللايك والشير والسبسكرايب. وصلونا ل 500 مشترك بعد اذنكم. راح نبلش الفيديو. وهي بيجامة نرمين جديدة. حبيت افرجيكم نرمين كنا هقولها بيجامة جديدة ما شاء الله. راح نفرجيكم البيجامة. ما بعرفنا شي عبود. عبود ما بعت امبارح. نشوف اليوم عبود. الله شو بده يكتب لنا. غزالة. هلا اول سؤال راح يكون لمحمد. سؤالك يا محمد راح يكون رقم 12 انجليزي. انجليزي يا محمد. سؤال راح نبلش اليوم بالانجليزي. 13 13 2 اي. ايوه الساعة. هاي فلا. هاي فلاخر اي. بايسيكل. انا اي. لا مو اي. بتيجي هي نفس لفظ اي بس تنكتب اي يا اي. هاي في الاخير. بايسيكل. بسكليت. بسكليت 4. جمب. انا في الاخير. انا بعرفها بس. هاي فالاخير. فن. فم. فن. هاي في الاخير. فندق. انا. فن. تعبه مليان. لا هاي فالاخير. nobody. نوبتي. هاي في الاخير. هاي فالاخير. ما بدي. here. اول. here. هذا فوق. لا هي. انا هاي فالاخير. هلا معك 4. عندنا اول كلمة اي جمعة eyes. تم. لا اثنين. سين. هي بالوش eyes. عيون. عيون بتصير 6. محمد بصير 6. ممنوع حدا يجاوب. جمب. لا بصح لنا الله يجاوبوا. بابا جمب. لا انت قلنا امبارح. بابا انا جاوبت اول. جمب. لا محمد جاوبه. جمب. انا بعرفها. جمب. نط صح. نط قفز. نط بصير يمين 2. محمد 4. فون. قلبها. فون بيني فون. ايش في؟ فون نفس اللفظ. فون. تليفون. الو. تليفون. فون 6. nobody. ما بدي. nobody. لا. لا شو. لكن ما بدي اروح. لا اريد. ما بدي اروح. nobody. بدي انزل. لا نحن نفسي. لا ما بدي اياها. اطلاقا. ما بدي اياها. nobody يعني ما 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 حدا. nobody ما حدا. لا أي شيء يعني لا أي شيء ما حدا. بتصير 4. بابا انا ده 4. كان 6. here. هي هذا. here هذا مين؟ اسمع. يسمع. here يسمع بصير 6. محمد نرمين 2 تين 0. 6 ب2 0. خذي المركز الثاني. بابا بتعرف شيء؟ الله السؤال راح يكون لنرمين. كبير وسط صغير. سؤالك 3 يا نرمين. أكبر الجامعات في العالم من حيث عدد الملتحقين بابا انا بها. بقول لك جامعة حلب. أكبر الجامعات من العالم يعني من حيث الطلاب فيها. أكبر جامعات من حيث أكبر عدد طلاب. فرنسا. راح أعطيك خيارات. المانيا. جامعة آزاد الإسلامية. جامعة الأناضول. جامعة هارفارد. جامعة أنديرا غاندي. عندنا غنتي. أنديرا غاندي صح يا نرمين وبتصيري 5. لا ما الأناضول خليكي محلك. هو 6. أنديرا غاندي بالهند. جامعة أنديرا غاندي بالهند هي أكبر الجامعات من حيث عدد الطلاب وبتصير 5 نرمين. سؤالك يا تيم. سؤالك 8 يا تيم. ما هو المكون الرئيسي للزجاج؟ البلور. ايش هو الشيء الأساسي اللي بنصنع منه؟ الطين. الرمل. التراب. النار. لا. طين. ساعدوا. الطين. الرمل. الرمل صح يا تين وبتصير 8. النار بنصنع منه البلور بس الرمل هو الأساس اللي بنصنع منه البلور. النار بتساوى فيها البلور بتساوى بس الرمل هو اللي بنصنع. بتصير أول واحد يا تيم رقم 8. بتصدر الجولة الأولى تيم ب8 علامات وبيتم السؤال لتيم. سؤالك 4 يا تيم.
ثاني أكبر مدينة سعودية. ثاني أكبر مدينة سعودية مين هي يا تيم؟ الرياض، القطيف، جدة، مكة المكرمة. مكة، الرياض، القطيف، جدة. جدة، تاني القطيف، الرياض. الرياض، الرياض، القطيف، جدة، مكة. غلط. جدة هي ثاني أكبر مدينة سعودية. 2 بتصير 9 وتين بيصير 4. تين بيصير 4 بيروح على المركز الثالث. نرمين بيصير بالأول ب9 علامات. السؤال إلك يا نرمين. سؤالك رقم يا نرمين 7. قوم أي من الأنبياء كانوا يعبدون الأيكة؟ إيش معنات الأيكة؟ شمس. الأيكة هي الشجرة الكبيرة إلى ظل يعني على وقت الشمس تبرك تحتها عشان تتفيأ. في قوم كان يعبدون الأيكة يعني الشجرات هدول. أعرفكم. أنت بتعرفي قوم نبينا شعيب عليه السلام، يوشع بن نون، صالح عليه السلام، نوح عليه السلام. نوح كان أول هذا الشيء. شعيب عليه السلام، يوشع بن نون. غلط. شعيب عليه السلام. قوم شعيب عليه السلام كانوا يعبدون الأيكة. يعبدون الأيكة. أخذ 7 محمد. 7 كان 6 بصير 13. أنت بتخسري 7 يعني بصير 2 على المركز الثالث. على المركز الثالث. على المركز الثالث. أول شيء راح نقول قصة قوم الأيكة. قوم الأيكة كان اجى عليهم النبي شعيب دعاهم للإيمان بالله، قام ما آمنوا، قام حذروا انه دي يجيهم عذاب، قام اجى في يوم كتير شوب الشمس تحرق حرق، تمام؟ قام اجتمع القوم كله وين؟ تحت الأيكة، يعني تحت الشجرات هدول اللي كتار هن تحت الشجرات مشان ينحموا من حرارة الشمس. هن وقفوا كلهم اجتمعوا تحت الشجرات والله حرقهم كلهم مع الشجرات. حرام الشجرات دخلت؟ لأنه كانوا يعبدوها هن، فلذلك الله حرقهم مع الشجرات. هذول قصة النبي شعيب. إذا محمد صار 13. فهو الشجرات نفهمه. إيه ما يفهموا ما لا بس بما إنه هن صاروا يعبدون. هن ما ننزل. إذا محمد 13. السؤال لتيم حاليا معك 4 يا تيم. تيم سألني مو خسر؟ سؤال لمحمد هلا 1 يا محمد. بابا لا. إحدى هذه المدن لا تقع في أمريكا الشمالية. رح أعطيك 4 دول. وحدة منهم ما بأمريكا الشمالية. كندا، البيرو، كوبا، أمريكا. هي أمريكا. كوبا. 3 بأمريكا الشمالية ووحدة ما هي بالشمالية. مين هن؟ كندا، البيرو، كوبا، أمريكا. كندا. غلط. كيبو. كوبا؟ لا. هي البيرو. بتخسر 1 بتصير 12. كنت 13. لا بروكيتين. 13 ب4 ب2. 13 12 ب4 ب2. 12 ب4 ب2 بتصدر الجولة الثانية محمد. هلا السؤال لك يا محمد. لا. لأنه هو الأول. والله سألت 1. إيه كان آخر 1 هلا صار أول 1. سؤال رقم 6 يا محمد. تشميت العاطس. تفي أن تقول للعاطس، يعني واحد إذا عطس بدها تقول له كلمة، هاي الكلمة اسمها تشميت العاطس. إيش الكلمة بتقول له إياها يا محمد؟ عظم الله أجركم. صح. يرحمكم الله. يرحمكم الله. السلام عليكم. الحمد لله. أنت تقول له ولا حاله؟ أنت تقول له إياها. يرحمكم الله. يرحمكم الله. صح يا محمد وبتصير 18. بتصير 18. لا ما يصحح. يرحمكم الله هي تشميت العاطس. السؤال لتيم. كل بابا كلي شحة. سؤالك يا تيم رقم 2. من قائل هذا البيت؟ راح أعطيك بيت شعر وأنت تقول لي مين صاحبه. بابا خش هذا ما كتب. إذا بلغ الفطام لنا صبي تخر له الجبابرة ساجدين. تحشولة؟ إيه ما تحزورة لا.
بيت شعر. خلاص بعدين خيارات. راح اعطيك الخيارات بس يا نرمين. ما هو عنترة بن شداد، عمرو بن كلثوم، المتنبي، جرير. كنت فاكرة كنت اختار كلثوم. انا اسمه مميز عن كلثوم. ساعده. عنترة بن شداد. شداد. عنترة بن شداد. ام كلثوم. ام كلثوم. صح يا تيم، ام كلثوم. عمرو بن كلثوم. عمرو بن كلثوم. عمرو بن كلثوم. بتصير 6 يا تيم، بتصير 6. السؤال لك يا نرمين، السؤال لك يا نرمين، معك 2. وسؤالك رقم هلا ام كلثوم. هلا ام كلثوم جاب نتيجة. خلي قريب عليك 11. تحزورة. ما تلعبكم الله. التحزورة يرحمكم الله. بعد ما راح ما هو الشيء الذي أن تستطيع أن تمسكه بيدك اليمنى ولا يمكن أن تمسكه بيدك اليسرى؟ اندرتك بإمكانك تمسكيها باليد اليسرى. بالبيت. هي بالجسم. ايدي بمسكك ما فيني امسكك. أنا إيد. هاي بدك تعطيني إياها بالاسم، ما تقول لي هي. شلون؟ أنا عبالله بالتحزورة. اليسار صح. اليد اليسار بإمكانك تمسكي اليد اليمين باليسار، بس ما فيك تمسكي اليسار باليسار. تمام؟ شلون؟ هاي يسار. يعني هاي ايد اليسار بإمكانك تمسكيها بإيد اليمين، هاي تمسكيها هيك، بس بإيد اليسار ما فيك تمسكيها. شلون تمسكيها حواليك هيك؟ ما تمسك. بتكسبي 11 يا نمي. كمان مسكت الكتف. تكسبي 11 إذا اليد اليسار، تكسبي 11 وبتصيري 13. 13 بتروحي على المركز الثاني. الثاني أنت 18. روحي على الثالث يا تين. السؤال آخر جولة هي بتحدد الفايز. 18 ب 13 ب 6. سؤال لمحمد. شعفي 10. يرحمك الله. الحمد لله. 5. 5 يا محمد. ما ادري يرحمكم الله. ما عطس انت كذبي. شو؟ تقع مدينة المنصورة وين يا محمد؟ مدينة المنصورة وين؟ ليبيا، مصر، المغرب، السودان. منصورة. المنصورة. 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 مصرية. مصر. ايه. مصرية صح يا محمد، وبصير 23. مصر أم الدنيا. بنبلغ تحياتنا لأهلنا في مصر. 5 بتصير 23. مصر أم الدنيا. كلنا بنحب أهل مصر وأهل السعودية وكل الدول العربية بنحبهم. بصير 23. كانت 18 بصير 23. بس 10 جبنا 23. إذا ربحتي 10 بصير 23. بصير في قرعة بيناتكم نشوف مين فايز. السؤال لك يا نرمين. 10. من هو مخترع صعب. من هو مخترع الأشعة السينية؟ مخترع الأشعة السينية. أول شيء شو هي الأشعة السينية؟ الأشعة السينية هي الأشعة اللي بنروح نتصور فيها بالمشافي. إذا بدنا صورة لعظم أو كذا بنصور فيها هنيك بالمشفى، اسمها أشعة سينية. مين مخترع هالأشعة يا نيرمي؟ إسحاق نيوتن، نيكولا تسلا، جراهام بيل، ويليام روتينغتون. جراهام بيل. ولا الأخيرة؟ أعطيني واحد. ما بعرف. يا إسحاق نيوتن يا ويليام روتينغتون. روتينغتون صح يا نيرمين، وبتصير 23. بصيروا تعادل 23 ب 23. في السؤال التاسع لك يا تيم، هو التاسع لك. الله جوز حدا منكم يحزروا، ما يحزروا تيم بيفوزوا بالمسابقة. نبوخذ نصر هو ملك أي قوم؟ نبوخذ نصر اسمه نبوخذ نصر. بس بروكو خلينا نسمع السؤال. نبوخذ نصر هو ملك أي قوم؟ بابلي، فينيقي، سومري، مغولي. بابا جواب كمان ياخذ جوابه تمام؟ بابلي. هات خيارات ساعده. بابلي، فينيقي، سومري، مغولي. سومري. بابا ما عبى عليه. أعطيني جواب. تاني وحدة. فينيقي. ايه. نيرمين. مرتديلا. سومري. نيرمين. باليني.
بابلي صح، بابلي بتفوزوا نيرمين، بابلي ب9 بتصير 32، 32 محمد 23 وتايم كان معك يا تايم 6 بتصير -3. لا تنسوا اللايك والشير